Bonsoir, heureux de vous retrouver pour ce nouveau numéro de Grand Angle. Au menu de ce mois, une enquête sur les maisons menacées en ruine et un zoom sur l'opération de vaccination dans la région de l'Oriental. Tout de suite le sommaire. À chaque saison des pluies, le même drame se répète. D'anciennes habitations gorgées d'eau et cuites au soleil s'effondrent sur leurs occupants. Pourtant, des arrêtés d'évacuation et de démolition ont été envoyés aux résidents. À Derb Moulay Cherif et Derb Jran dans la Médina de Casablanca, les habitants en danger sous leur toit sont soutenus et relogés par des associations de quartier et par les pouvoirs publics. Dans la région de Oujda, la campagne de vaccination se poursuit dans les centres urbains du chef-lieu de l'Oriental, mais aussi en milieu rural, dans les centres de santé qui ne désemplissent pas. Mobilisé, le personnel médical se déplace également dans le désert pour vacciner les bédouins nomades. À Casablanca, 4 personnes ont récemment perdu la vie dans l'effondrement de leur maison. Des habitations vétustes écroulées sur leurs occupants à Derb Jran dans l'ancienne Médina et à Derb Moulay Cherif. Des quartiers où les maisons menacées en ruine se comptent par dizaines. En 2017, des arrêtés d'évacuation et de démolition ont bien été envoyés par les autorités communales et par les pouvoirs publics. Mais ils sont restés lettre morte. Pourquoi? Eh bien parce que les résidents modestes propriétaires ou locataires depuis fort longtemps n'ont pas où aller. Si certains parmi eux bénéficient de solutions pérennes mises en œuvre par l'État, d'autres sont soutenus par les associations de quartier, comme l'association Initiative Urbaine, qui vient en aide aux citoyens les plus démunis de Haï Mohammadi. Des citoyens en danger de mort ont fini par quitter leur maison pour éviter de périr écrasés. Ils sont relogés chez des habitants du quartier, moyennant un loyer abordable payé par l'association. En attendant le relogement de toutes les familles menacées, les habitants consolident comme ils peuvent leurs murs et leurs ruelles à l'aide de poutres et de barres de fer, en espérant que les prochaines pluies n'aggravent pas la situation. J'ai peur sous mon toit, une enquête de Adil Boukhima, Abdelrahman Hamimou, Hicham Ajbli, Souad Rabi et Khalid Rachid. Mercredi 27 janvier dernier, les habitants de l'ancienne Médina de Casablanca se réveillent sous le choc. Tôt le matin, une maison menaçant en ruine et inoccupée s'effondre, provoquant l'écroulement de 2 autres bâtisses. Une course contre la montre s'engage alors pour sauver d'éventuels survivants et sécuriser les immeubles avoisinants. هذوك ما باتوش في الدار هو جا الثمانية هبطت عليه الدار طاح منها واحد شويه ياك ومشاو للمقاطعة قالوا لهم تدوز اللجنة عادوا يجوا يشوفوها واحد شوف الصباح اليوم هبطت. وصلنا قالوا لنا بان كاين 2 ديال الاشخاص اللي هما تحت الانقاض وتمكنا من انقاذ واحد الشخص يبلغ من العمر حوالي 60 سنه والان نحن في صدد يعني البحث عن الضحيه الاخر. كاين 3 ديال المنازل، يعني المنازل القداميين ما عندهمش قرار ديال النزول وقرار الهدم. منزل في الداخل عنده قرار الهدم في 2012 وتم الافراغ ديالو، ولكن ما وقعش الهدم ديالو، لانه الانهيارات ما كتكونش غير في فصل الشتاء، لانه من بعد هذيك الامطار ملي كدوز هذه المنازل هذه كتشبع الماء، كتكون كتاخذ الماء بزاف، من بعد البزوغ ديال اشعه الشمس كتوقع الانهيارات كليه. وهو اللي تفاجئنا به اليوم، يعني ما كنقولوش تفاجئنا به، تفاجئوا به المسؤولين، اما كان منتظر على اعتبار انه ما نبقاوش دائما كنتسناو حتى تكون عندنا قتلى وتكون عندنا هكا عاد كنبداو نديروا العمليه ديال الترحيل. Après plusieurs heures de recherche, les éléments de la protection civile arrivent à extraire sous les gravats le corps d'un homme de 40 ans. Il laisse derrière lui une femme, un enfant de 5 ans, mais aussi de nombreuses interrogations sur le sort des bâtiments menaçants en ruine. Ancienne Médina de Casablanca. Une journée brumeuse s'annonce en cette fin de mois de février. Après une courte période de répit, la pluie refait déjà son apparition. Cela n'augure rien de bon pour Mohamed El-Aouina. Ce papa de 2 fillettes redoute l'impact des fortes précipitations sur sa maison
déjà classé parmi les bâtiments menaçants en ruine. بهذا الشتا ديال الخير والمشاكل اللي طرات داخل السور ديال الفران وهذا كانوا عيطوا لنا وقالنا كيخصكم تخليو الدار وغتجيو ديروا القرعه ديالكم، راه الدار كتشكل خطر كبير. وامتثلنا. جاني بين 2014 2015 الهدم الكلي، بالتالي ما استطعناش نسينيو، حنا ما سينيناش، رفضنا على بعض الحوايج بزاف ديال المشاكل. في الخلاص اننا كانت 20 مليون، كان نوطير جوج 3 مليون و50 الف زائد ليديك زائد فين غنمشي. نتوما كيما كتشوفوا معنا عاوتاني هاد الدار كبر من علاش كنفكر ما كنش نخرج منها بحكم فين صيفطوني النوبه الاولى. انت الدار هزيتها عيت من هزفها عيت من صيفها، بالتالي خسرت عليها تقريبا شي 60,000 درهم خسرت. درت لها هاد السكا المعروف، الحديد ديال السكا راه معروف تقريبا واحد 40 فرانك المترو، كاينين 6 ديال الحديدات. من الزنقه حاولت عاوتاني نعاود لها واحد المرطوب ودرت لها الشبكه باش زيرتها وبهاد الحويجات. بالتالي عينا جلجنا الدروش، جلجنا بزاف د الحوايج. بالتالي هاد 4 سنين الاخرانيه يبقى يستحيل باش تجلس، يستحيل. علاش كنقول يستحيل؟ ولادنا انا بعدا المراه ديالي مرض نفساني، ما بقاش تقدر تريح لك دقيقه. الدريه بنتي ما كتنعش. Les voisins de l'Ouina ne sont pas mieux lotis. Ils doivent composer avec un échafaudage installé en plein milieu de leur salon. Des barres qui font désormais partie du décor. Originaire de l'ancienne Médina, Mohamed Louina assiste désarmé à la dégradation de cette cité séculaire. Bâtie soutenue avec des structures renforcées, maisons éventrées, toits et murs fissurés, le danger est présent en permanence. Il guette les habitants, mais aussi les centaines de visiteurs qui y passent chaque jour. السلام عليكم. كي داير؟ بخير؟ صحه لاباس؟ امور مزيانه؟ صافا؟ كي داير الوليدات؟ كيعيشوا مع الشتا مع الضراء مع حنا كاين قرار عندنا ديال هنا ديال الهدم الجزئي. المشاكل اللي كاينه هي ماشي وليدات الصدفه، المشاكل كانت طرح هذه من نقول لك واحد 20 عام 25 بداو كيبانوا التصادعات ديال المدينه والتقادم ديال المدينه. وكتعرفوا جميع المدينه مصيبه من واحد لا كاليتي ديال البني ديالها من المسوس. طبيعي الدار عندها 50 عام او 60 عام مع الشتاء مع الثقل مع الانسان مع الناس مع الماتيريال اللي كتهز الحموله اللي كتهز الدار اكثر من العدد ديال الناس. بالتالي بدينا كنشوفوا هاد الحويجات اللي كنا كما كتشوف العائلات اللي ساكنين. هادشي صعيب حتى باش تدخل، صعيب. يعني انا براسي كنتعجب هاد الناس غيمرضوا من مرض نفساني، كيفاش كيتواجدوا فوق العمود ديال الحديد مهزوزين. يعني هادو خاصهم حل استعجالي بالمغادره ديال الدار ويعطيو الناس فين يمشيو، خاص الناس يمشيو يسكنوا. اذن هنا حنا في خطر مستميت. Un danger qui ne date pas d'aujourd'hui. Chaque année apporte son lot d'horreur et de désolation. Ces images datent d'il y a 2 ans. Un immeuble qui s'écroule entraînant la mort d'une femme âgée et de sa fille. Sa deuxième fille échappe à une mort certaine. Cette année aussi, l'effondrement du toit d'un four traditionnel a fait une victime et plusieurs blessés. L'état actuel des choses ne laisse rien présager de bon. La liste des victimes d'effondrement risque de s'allonger. Les habitants de l'ancienne Médina en sont bien conscients, mais ils n'ont pas les moyens d'habiter ailleurs. C'est le cas de Brahim. Cela fait 26 ans qu'il vit dans cette maison, depuis qu'il s'est marié. Au fil des années, l'état de l'immeuble s'est considérablement dégradé, à tel point qu'il figure désormais sur la liste des bâtiments menaçants en ruine. هكا باباك شوف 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 انا نصيب لك ديالو. ها هي ها هي خذ خذ خذ. يلا جيت شدتي هنايا شد. ساكنين في هذا المحل 5 متر على 2 متر ونص، حنايا 5 ديال الناس
انا والمراه والدراري 5 ديال الناس، وكنعانيو ديما في هاد الوقيته ديال الشتا، كنعانيو اكثر بزاف في هاد الوقيته ديال الشتا. En plus de la promiscuité, Brahim et sa famille vivent dans une angoisse permanente. ملي طاح الفران راه كلشي عوض الله بات في الزنقه، كلشي خرج، كلشي بات في الزنقه هذاك النهار. وهذا الشيء راه من سنين وحنا تنعانيو منه. فين ما كطيح الشتا كنعانيو من هذا الشيء، فين ما طيح الشتا كنعانيو من هذا الشيء، ولكن هاد الايامات اكثر بزاف، كاع الديور كاع رشاو، كلشي رشا. السواري اللي تحت هما راهم بداو تيطيحوا، السقوفه تا هما بداو تيهودوا. هذه ما كايناش حتى شي سيمانه باش طاح علينا هذا، وهذا الشيء راه كلشي في سخرة الله غادي يطيح. نهار الاثنين اللي فات جا عندنا مقدم حتى 12 الليل. 12 الليل جا عندنا، جاب لينا كل واحد عطاه التقرير ديالو، قال لنا هما التقارير ديالكم وحاولوا سعادة القيد، قال لكم حتى واحد ما يبقى هنا، خذوا المحلات ديالكم وسيروا كريو في شي بلاصه اخرى وتسناو القرعه. وحنا ما عندناش باش نخرجوا نكريو. الا مشيتي تخرج تكري ب 30,000 ولا تكري ب 36 ولا 40,000 ريال. ما عندناش هذاك المبلغ باش حنا نكريو. Autre quartier, même ambiance. Nous sommes à Derb Moulay Cherif et ses lieux chargés d'histoire, Sosika, Sinima Cherif et son tristement célèbre commissariat. Au lieu de mémoire, Derb Moulay Cherif a mal vieilli. Ces bâtiments vétustes menacent de s'écrouler à tout instant. L'alerte a été déjà donnée le 8 janvier dernier. Trois habitations se sont effondrées. Bilan 3 morts. Un couple et leur enfant de 5 ans. Un drame. Nous sommes retournés quelques jours plus tard sur les lieux de l'accident. Sous les gravats des meubles, des ustensiles de cuisine, des affaires personnelles et des jouets. Ils sont témoins d'une vie ordinaire, une vie que la mort a brisée, laissant orphelins les proches de la famille qui n'arrivent toujours pas à encaisser le choc. L'homme à droite est le frère de la femme morte sous les décombres. Il se rappelle les dernières secondes avant l'effondrement. هذيك الساعة باقي الظلام. باقي الظلام، باقي 8 الله راه ما بين 7 و 8. 8 كنا 8. سمعت الصداع عندنا في الدار، ملي خرجت لقيت نسيبي خوه كاين تما. كيفاش ما كيفاش، قالت الدار راه تريب. انا ملي جيت ندور لهنايا لقيت الدار هبطات، بقيتها كنشوف. دابا فين فين سكنوا دابا الوالد ما كاين لا سكن لا والو، كل واحد فين. الوالد راه كاين عند شي ناس هنا الله يجازيهم بخير في السوسيكه. الوالد راه عند اختي في الاصيل، وانا كلشي المغسل كيعرفني كندور هنا. اسمح لي الله شوف، قلت واحد الحاجه زوينه قبيله، كي درب مولاي الشيف كاع غيدوز في وجه هاد الناس هادو، راه اجر هذا، فهمتيني؟ صافي صبر. اختي انا رجعت على ولدها اللي عنده 5 سنين، داك هو علاش رجعت. ملي راجلها شافها رجعت سميتو، رجع يلحق علاش شداتو الدار على برا، هي تشدات لداخل وهو تشد على برا. La maison présentait pourtant un risque d'effondrement. Un arrêté d'évacuation a été envoyé en 2012. 5 ans plus tard, le président du conseil communal déclare la maison en état de péril imminent et ordonne sa démolition. Il confie aux services concernés de la commune et aux autorités locales la mission d'exécution de l'arrêté. Et pourtant, rien n'a été fait. في 2012 دازت اللجنه ويعني ودات تقييم المنازل، ولقات بان اغلب المنازل هي تقريبا ايله للسقوط، وتخبروا الناس بان هذه المنازل راها ايله للسقوط. يعني الاخبار اغلبيه كان شفوي، ما كانش كتابي، ما كانش رسمي، ولكن الخطر كان قائم، يعني ما كانش يعني فيه الشك. كاين عائلات اللي غادرات وكاين عائلات اللي بقات.
Abdeljelil Bkar connaît très bien le dossier puisqu'il est né lui aussi dans ce quartier. هنايا حنا في زنقه 6 درب مولاي شريف، يعني الزنقه اللي تزاديت فيها انايا في 1969، يعني دابا واحد 52 سنه هادي، يعني عشت فيها الطفوله ديالي الشباب ديالي حتى تزوجت ولدت. دابا انا تحولت من 2017 لان المنزل ديالنا حتى هو من المنازل اللي تحصات انها ايله للسقوط. ملي كتذكر درب مولاي شريف راه لا الطبقه السياسيه ولا النخبه ولا كاع النخب الثقافيه ولا الساكنه المغرب كيعرفوا هذا الدرب هذا اللي هو ربما رمز ديال الحي محمدي تقريبا، اللي داز فيه احداث، داز فيه شخصيات، عطى بزاف لهاد البلاد هذه. للاسف الشديد الوضعيه اللي فيها اليوم ما تفرحش. Voilà 3 ans que Abdeljelil n'est pas revenu ici. Alors forcément, les souvenirs remontent. هذا كيف تشوفوا دابا حنا في الدار اللي زدت فيها دابا هذه 50 عام وعشت فيها 49 عام. كيف كتشوفوا دابا كل سنه يعني تقريبا واحد 10 سنين الاخرى فيما تصب شي شتا يعني تنحسوا بان راه كاين مشكل. راه ما كنصلحوا بخاص كل عام ولكن بعد القتال لقينا بان ما بقيناش قادرين ان نصلحوا ان الدار فريمون مابقاش صالحه للسكن، وبالتالي تحولنا. كيف كتشوفوا دابا هذا راه اصلاحات درناها تقريبا واحد العام قبل ما نخرجوا. شوف السقاف، الحيوطات تشقوا لداخل، ليميديتي كثيره بزاف، عندنا دراري صغار حتى هما اللي ما بقاوش كيستحملوا، عندي شي ولاد اللي بجوج في الحساسيه. دونك هذا البيت اللي انا كنت عايش فيه مع وليداتي مع الوالده ديالي. الاخوان ديالي كانوا غادروا بكري ولكن انا بقيت مع الوالده واحد المده طويله. اخر قرار خديناه كان الولد ديالي تيلعب تمايا باقي صغير عنده شي 5 ans، وهذيك لا تخوازيام فوا تطيح هذاك الطرف، لا تخوازيام كنصيبو تيطيح لان ما بقاش فين يشد الحديد تساس وداك السيمه ما بقاش تشد وحده اخرى. وبالتالي دخل هو للصالون شويه طاح، كنسمعوا داك الشيء طاح، وعرفنا بان الدري كان كيلعب في الكولوار. اوغوزمون لقيناه في الصالون ولكن داك البانو ديال البيطون طاح الحمد لله على الارض. À Haï Mohammadi, près de 180 maisons sont concernées par les arrêtés de démolition. Les 2 tiers se trouvent à Derb Moulay Shrif, comme nous l'explique le président de l'arrondissement de Haï Mohammadi. واحد مجموعه من المنازل كانوا تم الهدم ديالها، لان الهدم كما كتعرفوا هو من صلاحيه ان الملاك هو اللي مفروض عليه هو انه خصو يقوم بعمليه الهدم. كاين واحد شي 26 منزل تم الهدم ديالها، وكاين بعض المنازل اللي دخلت الاداره وهدمتها مؤخرا. كانت واحد 4 ديال المنازل كانوا هدمتهم الوكاله الحضريه، وكان واحد البرنامج بانها تزيد تهدم منازل اخرى، ولكن كاين صعوبه لانه ملي كتقرب لواحد المنزل كاين منازل اخرى كتولي مهدده، فبالتالي واحد العمليه طرا فيها واحد شويه ديال النوع من التريث لتفاديا لتكون يعني انهيارات اخرى ديال بعض المنازل الاخرى. Sauf que le temps ne joue pas en faveur des habitants. À chaque report d'exécution, le risque d'effondrement augmente. Pourtant, la loi 94/12 relative aux bâtiments menaçants en ruine définit les responsabilités, à commencer par celle du président du conseil de la commune, qui peut requérir du gouverneur de la préfecture l'usage de la force publique pour garantir l'exécution de ces arrêtés. Si l'intéressé refuse de réaliser les travaux demandés, l'administration ou l'Agence nationale pour la rénovation urbaine et la réhabilitation des bâtiments menaçants en ruine procède à l'exécution des travaux aux frais du propriétaire. قانون 94/12 فاش حدث الوكاله فهو جا باش يجاوب على واحد مجموعه من الاشكالات اللي كنعانيو منها حاليا. هو خاص واحد الوكاله اللي تقوم بهذه الامور هذه، تقوم بالدراسات، تقوم بالمساله ديال الايواء المؤقت، توفير السكن، الهدم ديال هذوك المباني. فالمفروض ان هذه الوكاله هي اللي خصها تقوم بهذه، ولكن تقوم الوكاله على الصعيد الوطني. اكيد انه القانون وصدر في 2016، الوكاله تحدثت في 2018. اليوم هي في اطار ديال التنزيل ديال البرامج ديالها والجهويه ديالها. يمكن عندها صعوبات ولا صعوبه ديال لو ديماراج يعني ديال الانطلاق، ولكن راه ما كيعفيهاش هذا الشيء من المسؤوليه. Placée sous la tutelle du ministère de l'Habitat, l'Agence nationale pour la rénovation urbaine et la réhabilitation des bâtiments menaçants en ruine assume cette période de démarrage. L'agence a vu le jour le 30 janvier 2019, suite à la tenue de la première session de son conseil d'administration. Et suite aux résolutions de ce conseil, l'agence a consacré l'effort
pour la finalisation de sa stratégie d'intervention. Donc depuis 2 ans, sur le plan technique, l'effort a été consacré à la finalisation de la stratégie d'intervention et aussi à la finalisation de l'étude concernant l'organisation fonctionnelle et administrative. Et sur le plan organisationnel, c'est la mise en place de la structure. Je dirais que la priorité a été déjà arrêtée, vu le contexte actuel, s'orienter vers le traitement des bâtiments menacés en ruine, aussi la mise en place d'un système d'observation, d'un système d'information géographique qui permettra la cartographie des risques. Sauf qu'à ce stade, impossible d'avoir une idée sur les objectifs chiffrés de la stratégie. L'agence est par ailleurs attendue sur un autre aspect important, l'hébergement provisoire des familles évacuées des bâtiments menacés en ruine, comme stipulé dans ses missions. Mais là aussi, la directrice de l'agence tient à préciser les responsabilités de chaque intervenant. L'article 19, il stipule que les occupants, quand les occupants d'un bâtiment menacé en ruine ayant fait l'objet d'un ordre d'évacuation ou d'interdiction provisoire ou définitive, n'ont pas les capacités financières pour accéder à un logement, ils peuvent bénéficier d'une possibilité de relogement provisoire mise à leur disposition par l'autorité locale et l'agence à ce niveau en coordination avec l'agence. La notion de coordination, c'est-à-dire que l'agence est sollicitée pour participer à la définition des solutions possibles. En attendant de définir clairement les rôles, la société civile prend le relais et se mobilise en faveur des victimes. Ce jour-là, Abdjil Bkar a réuni plusieurs associations actives à Hay Mohammadi pour se concerter sur les futures actions à mener, surtout en matière de relogement. الخدمه باقي ما سالاتش لان واخا قلت بان بعض العائلات مشاو ديورهم ولا كان اللي لقى البديل ولا لقى كرا ولا هذه مي اكيد المشكل باقي ديال اعاده اسكان وكيقولنا كاين ناس دابا تيتالموا بصمت. صراحه انا فرحت ولقيت الجمعيات كلهم ابناء حي محمدي كذلك الساكنه عاونوا بقليل وبكثير. كيبقى شنو هو الحل ديال هاد الناس؟ ما ننساوش ان من بين هاد الناس كاين الفقراء ما عنده القوت اليومي ديالو. وصل البيت هنايا ل1000 درهم وبيت فيه غير 2 متر 3 متر 1000 درهم باش يستقروا فيه الناس. كاين اللي ما بغاش يكري لهم خاف منهم كيخافوا منهم باش ما يكريوش لهم ما غاديش يتخلصوا. الجمعيات كان واحد الدور رئيسي بزاف حقيقه ان لا السلطات ولا المنتخبين يعني كانوا بزاف معولين على الدور ديال المجتمع المدني في هذه الكارثه هذه والحمد لله يعني المجتمع المدني كان في مستوى زائد المحسنين حتى هما اللي نسقوا مع الفاعلين الجمعويين واستطاعوا انهم يوفروا الاغطيه الماكل بخاطر الملبس بخاطر الادويه بخاطر السكن لبعض العائلات اللي ما لقاوش يعني مكان فين يمشيو. Retour à Derboulé Shrif. Ce matin-là, nous partons à la rencontre de Semira. كنجمع حوايجي جانا اغلاء باش من طاحوا الديور دابا تقريبا 22 يوم. اول قرار جاني في 2017 باش نخرج. هذيك الساعه انا ما عنديش فين نمشي لان الكرا غالي وما عندناش مصروف باش ديك كثر. انا كاريه دابا ب 500 درهم ما عنديش باش نكري ب 1000 درهم ولا 1300 درهم. دابا كنمشيو كنلقاو الكرا غالي. الوقت اللي كتجي الشتا كنباتو باركين بحال كتجي الشارع عدا بحال هكا كتضرب كنفيقوا كنبقاو باركين وكنخرج. انا بعدا اول كنخرج عند الباب ديال العتبه وكنبرك لان الضوايات عندنا خطر. ديك النهار على غفله طاحت الطرف ديال الضوايه راه عندنا نيت الفوق طاحت السيده كتصبن طاحت لي حدا ماكينه الصابون. Malgré la vétusté de l'immeuble et les conditions difficiles de logement, Semira n'a jamais pensé quitter un jour ce quartier. 13 عام راه ما ساهلاش في هاد الدار هادي بالذات ساهلش عليا باش نخرج ولكن من جات الدار راه حنا خرجنا نخرجوا دابا. وليداتنا كبروا هنا. بنتي انا راه جات عندها 6 سنين يلاه غتقرا الابتدائي دابا راه عندها 19 عام راه تزوجت ودوزنا حويجات زوينين.
سلام انا غادي. Hey Adil. Samira devra désormais élire domicile dans ce quartier. Une association lui a loué une chambre dans un appartement à 900 dirhams par mois. Une proposition inespérée pour celle qui a failli se retrouver à la rue avec son mari. من الاربعاء كنجي في حوايجي من بعد دايما غيسدوا لينا بلياجور غنجي نستقر هنا واحد المده ديال 3 شهور. هذا هو البيت اخويا. هاد المساحات فهمت معايا مول الدار غندير الفران هنايا والبوطه. هنا غندير المعينات دوك البانيوات وداكشي فين ولا نصبن ونغسل المعينات صافي ونشير هنا في هاد الحبيلات. دابا كان ما عنديش شي ورق ديال البنكه باش غناخذ كريدي لان واخا تجي ما عندي ما غندير ما عنديش زعما باش غناخذها ولا. الزوج كيبريكولي مره كيخدم تيبريكولي على يجيب طرف الخبز ولا جابو بعض المرات كيخدم بعض المرات ما تيخدمش. سميرة نعم صباح الخير سميرة كي دايره لاباس عليك كي دايره الصحه كلشي مزيان الحمد لله وصلت الامور هزيتي حويجاتك كاملين كلشي جبتي في امان الله ما ضاعت لك حتى شي حاجه ايوا الحمد لله هذا هو اللي تمنينا من الله سبحانه وتعالى باش ما تضيعي لا حويجاتك لا تضيعي انت لا حتى شي حاجه الحمد لله نتمنى الله سبحانه وتعالى يكون هذا راه الشرا غير حلول يعني ترقيعيه راه يتمنى نشوفوا شنو غيديروا معنا السلطات شنو غيديروا معاكم غير مؤقتا هذا الشيء اللي درناه كله ليس موجدي وليس مضني في شيء ما عنده حتى شي نتيجه قدام ان هاد الناس راه في العراء راه ما محتاجين لا الاكل ولكن محتاجين للايواء. الاشكاليه ديال الايواء لحد الساعه ما لقيناش لها الحل فاحنا اللي قدرنا نديروا عليه اننا كل فئه فينا تقلب على محسنين وتقلب على ناس اللي يكريو لهاد الناس او اللي يشريو ليهم ويساعدونا في الايواء ديالهم باش نحيدوهم من الشارع لان عندهم اطفال وهذوك الاطفال متمدرسين اللي نسيناهم وهمشناهم هذوك الاطفال راهم تيقراو وحنا في النص ديال العام ما فكرناش ليهم مع الاسف لانهم خاصهم يكملوا الدراسه ديالهم ما حيلتهم المأوى اللي ما عندهمش ما حيلتهم المدرسه ديالهم اللي غيضيعوا في هذه السنه يعني الامهات راهم تبعثرت لهم الافكار ديالهم. Heureusement, même avec un rythme lent, l'opération de relogement des familles concernées se poursuit. Direction Louisiya, dans la commune rurale de Beni Khlef. C'est dans cette localité située à 5 km de Mohammedia que nous retrouvons Mohamed Louina. كما كتشوفوا معنا انا كنتواجدوا في اللويزيه في حي فرنسا. هاد الاقامات اللي كتشوفوا فيهم من ضمن الساكنات اللي غيسكنوا ديال المدينه القديمه هي 114 عائله اللي غتكون ايرجون على وجه السرعه. كاين العماره بحال هذه غيسكنوا فيها جوج العماره اللي قدامنا حتى هي جوج. هنا في هاد لابارتي كاينه ثلاثه قرب الملحقات لانيكس ديال اللويزيانيت كاينين ثلاثه العائلات يعني المجموع ديالنا هو 114 عائله هي اللي عندنا. كنظن الكارتي فهو جيد جدا جميع المرافق هي فيه من ناحيه الخضره من ناحيه الجزيره من ناحيه المدارس كل ما هي كتعتمد على الحاجيات للساكنه كلها كاينه هنايا. كما كتشوفوا انا بالضبط جيت في هذه الاقامه جي 42 في الطبقه الثالثه. شتها ابارتمان ممتازه ما بيهاش المهم احسن من اللي كنا فيه بكثير وبكثير جدا. كي كتشوفوا معنا الان باش نكمل الاجراء بقات لي غير الاجراءات اللي هي ديال النوطير كنتصلوا وعندنا العائق دائما نبقى نقولوه كنتصادموا مع البنك ملي كنكملوا جميع الاجراءات وكنشوفوا الدار وكنقتنعوا رغم على البعد ديال المسافه ولكن هذا كله كنعزوه هنا وجينا في واحد المنطقه جميله جدا وما نبقاوش احسن منها ربما. الغابه القرب ديالنا البنيه عجبها الحال هنا جبتها موالين الدار عجبهم الحال. Mohamed Louina gagne au change. Entouré d'un environnement verdoyant en face de la forêt de Ben Slimane, sa famille et lui peuvent enfin retrouver le sommeil. Ses voisins de l'ancienne Médina en revanche doivent s'armer de patience en espérant un jour sortir aussi de ce cauchemar. Direction l'Orientale et son chef-lieu Oujda, où se déroule l'opération de vaccination anti-Covid, comme partout ailleurs dans le royaume. En ville, dans les centres médicaux, les citoyens saluent la qualité de l'organisation pilotée par nos pouvoirs publics, essentiellement les ministères de la Santé et de l'Intérieur,
aux manettes depuis le lancement de la campagne il y a 2 mois. Et dans la vaste région de l'Oriental, personne n'est oublié. Des caravanes mobiles embarquant médecins et infirmiers sillonnent la campagne pour vacciner la population rurale, ainsi que les nomades, rejoints jusque sous leurs tentes dans les plaines désertiques près de Jarada. Vaccination mode d'emploi, un reportage de Mehdi Msaddeq, Abdelrahman Hamimou, Hicham Ajbli, Souad Rabi et Khalid Rachid. حاجه ما ضرتنا والحمد لله وهاد التلقيح عاود داروه لنا الحمد لله الله يجازيكم بالخير ويجازي كاع اللي راهم واقفين في هذا الشيء. بالنسبه للناس اللي رجعناهم هما الناس اللي عندهم موانع للتلقيح، مثلا عندهم حساسيه الادويه مسبقه او التلقيح مسبق. المواطنين كيتعذر عليهم انهم يوصلوا عندنا لداك لي بوين دو راسامبلومون اللي كنا فيهم، اذا حنا كنجيو عندهم نديروا لو بورت ا بورت باش نعطيوهم الجرعات ديالهم ديال التلقيح. ملي كتشوف انت سيدنا مالك البلاد قدامك دعيني كدير التلقيح، كيفاش انت ما غاديش تشجع وغادي تزيد وغادي دير التلقيح؟ Nous sommes au dépôt régional des médicaments d'Oujda. Il est 7 h du matin. Ces réfrigérateurs abritent les doses de vaccins contre le Covid-19. C'est bon, je ne pas d'abord. واه باقي لازاري لازاري ونجد. دونك هذا النجد شحال عنده؟ 5, donc c'est bon. Donc le numéro de l'eau 41 20 Z008. Date de péremption 25 4 021. Très bien, c'est d'accord, c'est bon. Les préparatifs sont minutieux avant de livrer les précieuses capsules au centre de santé de la région de l'Oriental. Donc Nijd, c'est bon. Les températures ou les quantités. D'accord. Les circuits sont contrôlés, température, les quantités au Mahadouk, donc les numéros. Donc on prépare Inch'Allah la deuxième étape les circuits pour les sorties les dotations. La gestion du vaccin d'une façon générale, un élément essentiel qui est la chaîne du froid, qui doit être respectée durant tout le processus de gestion du vaccin. D'accord. Pour la préparation des caisses isothermes et les accumulateurs de froid, on déroule l'enregistreur de température. D'accord. L'enregistreur de température, à chaque fois, on note la température. Lorsqu'il est stabilisé entre +2 +8 degrés, d'accord. Donc, on dépose à l'intérieur de la caisse, on dépose le vaccin, d'accord, une fois sorti de la chambre froide, d'accord. Donc, on dépose également avec le bon de livraison pour chaque station vaccinale. Voilà, ça. Une trentaine de centres de santé seront livrés afin de vacciner les citoyens. L'opération se déroule sous haute surveillance des autorités compétentes de la région. Le temps de transport doit être contrôlé afin de maintenir la chaîne de froid des vaccins. La température des capsules doit être maintenue entre 2 et 8 degrés Celsius. Au centre Mharchi, la population et les professionnels attendent l'arrivée du convoi afin de démarrer l'opération de vaccination.
Ouais, toujours حنا بدوزة ها. هما 20 فلاكون. 20 فلاكون. هي التمبيراتور. Donc c'est 3,6. هذوك لي زاكيميلاتور يبقاو هنايا يحاولوا ما يمكن ما يديروش في الكونجيلاتور. دونك ميرسي الله يعاونكم. العفو. Au moment de notre tournage, la population ciblée sont les personnes âgées de 65 ans et plus. L'opération commence par la prise de température des citoyens, dirigée par la suite vers le bureau d'enregistrement, une étape incontournable qui détermine la décision de vacciner telle ou telle personne en fonction de ses antécédents médicaux afin d'éviter les effets secondaires. كتداوي على شي حاجه؟ نداوي يا حبيبه على لا طونسيون. كتشربي عليها الدوايا كالحاجه؟ كل يوم. واخا شي حاجه اخرى الحاجه؟ السكر القلب؟ لا مازال ما فوتت على حاجه غير على لا طونسيون راني ندير هنا من هنا ندير الكنينه ساعه مازال ما بقاوش يعطونا راني نجيبها على الفارماسيون. الحاجه قولي لي فاتك كورونا؟ لا ما دازتكش. داك التلقيح ديال البرد من العام لعام كديريه؟ لا ما درتو. واخا الحاجه قولي لي عندك شي حساسيه من شي دواء؟ عمرك خديتي شي دواء وتنفختي؟ ولا نوض فيك شي حبوب؟ كانت عندي واحد الرجل شويه كانت عندي مريضه كانت تفخت لي واحد الرجل. لا الا خديتي شي دواء كنسولك على خديت الدويان ما كيديرلكش الحساسيه؟ لا لا لا. الحاجه راه عندك كلشي مزيان الحمد لله تقدري ديري التلقيح ديالك. صافي حنا سجلناك هنايا وان شاء الله غادي نقيدوك ونعطيوك الموعد باش ديري الجرعه الثانيه. صافي الحاجه دابا تقدري ديري التلقيح ديالك ما كان حتى شي مشكل. صح الله يحفظكم بناتي الله يحفظكم ويعاونكم ان شاء الله. انا جزائريه وكبرت هنا في المغرب ولادي راجلي مغربي ولادي مغاربه وجيت ملي كنت صغيره ماشي وتزوجت هنا وبقيت هنا والحمد لله ما خصنا حتى خير. حنا مزيانين ومتهلا فينا سيدنا ما حتى حاجه ما ضرتنا والحمد لله. وهاد التلقيح عاود داروه لنا الحمد لله الله يجزيكم بالخير وجازي كاع اللي راهم واقفين في هاد الشيء والله يحفظكم الله ينصركم والله يعاونكم. هذا ما نقول لكم. حاجه صافي تقدري تجي معايا باش ديري التلقيح ديالك. الله يحفظكم. اجي معايا هنا. بالنسبه للناس اللي رجعناهم هما الناس اللي عندهم موانع للتلقيح، مثلا عندهم حساسيه الادويه مسبقه او التلقيح مسبق. ناخذ المثال ديال التلقيحات اللي دازوا البارح، النسبه انه رجعنا 6 الناس من اصل 180. Après cette série de questions, il est temps d'administrer le vaccin. L'opération commence lorsque le nombre de personnes présentes correspond au nombre de doses totales du flacon. Fatema bénéficiera du vaccin suédo-britannique AstraZeneca. Le Maroc dispose aussi du vaccin fabriqué par le laboratoire chinois Sinopharm. شكرا الله ينورك. امين يا ربي. ربي يعاونكم. حسيتي بوالو؟ مزيان الله يحفظك يا بنتي. الله يحفظكم الله ينصركم الله يعزكم. امين يا ربي. ويعاونكم ان شاء الله. امين يا ربي. غادي تريحي معنا واحد ربع ساعه ترتاحي تنعطيوك الرونديفو ديال الجلبه الزوجه ونعطيوك لا كارت ناسيونال ان شاء الله حبيبي الله يحفظكم. شكرا. لا شكر على واجب. الله تفضلي سيدنا ان شاء الله. امين يا ربي. ولا حسيتي بشي حاجه شي اعراض ولا شي حاجه اللي ما قدرتيلهاش اجي عندنا مرحبا. صافي الشريفه غير هنايا. غير هنا حنا هنايا مرحبا. صافي شكرا الله ينور. هادشي تريحي. شكرا. كان في الاول التخوفات ملي كتشوف انت سيدنا مالك البلاد قدامك بعيني كيدير التلقيح كيفاش انت ما غاديش تشجع وغادي تزيد وغادي دير التلقيح. وملي جينا الحمد لله لقينا ناس بزاف على هذا المراكز ديال الاستشفاء. لقينا واحد الناس بزاف قوه بزاف كبيره بزاف كاع الناس دركم كيتراكموا على هذا المراكز ديال الاستشفاء باش كيديروا هذا التلقيح هذا. والحمد لله الانسان حنا لقحنا حنا درنا التلقيح شدونا هنا واحد ربع ساعه بنادم يشوفوا واش عنده شي اعراض ولا ما عنده شي اعراض جانبيه. والحمد لله دروك حنا بخير اللهم لك الحمد. 200 personnes se font vacciner tous les jours dans la trentaine de centres répartis dans la région d'Oujda. À ce jour, notre pays compte près de 7 millions de vaccinés et se classe dans le top 20 des pays les plus vaccinés contre le virus.
مزيانه ان شاء الله 23 في شهر 3 تقدري ترجعي لنا باش ديري لنا التلقيح الثاني ان شاء الله. الجرعه الثانيه باش ما يصرا والو ان شاء الله. خص يكون التباعد، ضروري تغسلي يديك، ضروري الكمامه. صافي لاله تبارك الله عليك وشكرا. الله يحفظكم الله ينصركم. الله يحفظكم الله ينصركم. الله تقدري تمشي من هنا لاله من صحة. شكرا. Algériens ou autres résidents étrangers, il suffit d'avoir une carte de résidence ou une carte d'identité ainsi que l'âge requis pour bénéficier du vaccin gracieusement. لاباس عليك؟ واش مزيان؟ ها النهار ان شاء الله راه بخير وعلى خير. دابا الصباح كنتي جبتي لينا 20 ديال لي فلاكون ياك؟ حنا استعملنا 15 الوغ وخمسه راه مازال سي بون. هما 15 نوريهم لك. هما 15 انت حسب هادو فيد 15 فيد. كاين 2 4 6 8 10 12 14 15. غادي نجبد لك دوك نون اونطامي هما في الثلاجه. هادو 5 نون اونطامي. هذه غادي نرجعوها. دابا هذه العمليه كنقوموا بها يوميا بعد انتهاء يعني عمليه التلقيح اليوميه. يعني في الصباح كتجينا يعني واحد العدد ديال الجرعات اللي كنستعملوها، ومن بعد كنشوفوا في التالي شحال العدد اللي استعملنا وشحال اللي بقى. وبالنسبه لنا حنايا كنردوا يعني العدد ديال الجرعات، العدد ديال القارورات اللي استعملنا ولو انهم خاويين حتى هما كيرجعوا مع العدد ديال القارورات اللي مازال ما تستعملوش. بحال دابا الحاله اسمح لي، بحال دابا الحاله اليوميه عندنا 20 عطاونا 20 فلاكون، استعملنا 15 الوغ بقات 5 يعني ما تستعملاش، يعني حتى هي غادي ترجع ان شاء الله لا فارماسي سونترال. هي غالبا حنا ما كنستعملوش ما كنحلوش القرار حتى كيتجمعوا واحد العدد اللي محدد على حساب العدد اللي تيكون تيوازي داك العدد ديال الجرعات اللي كاينه في القاروره اللي هي 10. يعني ما كنحلو حتى كيكون عندنا 10 الناس، وهذا باش ما يكونش عندنا الضياع ديال هذوك الجرعات اللي خص يكون يعني صفر. Les flacons vides et non entamés sont renvoyés au dépôt régional de médicaments, toujours sous l'œil vigilant des agents de la Sûreté nationale. Toujours dans la région de l'Oriental, direction le centre rural de Santel Mreja qui se trouve à 60 km de la ville d'Oujda. غنقوموا بخرجة طبية متنقلة لفائدة الساكنة اللي كاينة في الجماعة القروية المريجة، خصوصا الساكنة اللي كتبعد على 6 كيلومتر على المركز الصحي واللي عندها المسلك صعبة الولوج وطبعا فين كاين البدو الرحل. اذا غادي نقدموا لفائده هذه الساكنه خدمات طبيه متنوعه، منها الفحص الطبي، منها مراقبه امراض النساء، الحمل والاطفال، ومنها المراقبه الوبائيه طبعا. وبما اننا في المرحله ديال هذا الوباء ديال كوفيد 19 غادي نقوموا بتحاليل طبيه مخبريه لمراقبه الحاله الوبائيه ديال السكان ديال المنطقه. وبما اننا طبعا في المرحله ديال الحمله الوطنيه للتلقيح غادي نقوموا بالتلقيح ديال هاد المواطنين، طبعا الفئات اللي داخله في المرحله الحاليه للحمله الوطنيه للتلقيح. C'est parti pour 1h30 de trajet dans la région aride de l'Oriental, une zone difficile d'accès. شكون اللي غيدي السيد؟ عطيني الحاج لاكارت ناسيونال ديالك.
انا عندي الجلطه ديما واه واه لاكوت ولا كوت واه ولا شطيار ولا شطيار طونسيون كتاخذ عليها الدواء ياك واه شنو اخر فيك السكر حتى هو لا خايف من الليبل ايوا شتي الحاج انتم الناس لا غير واش ممكن نديرها ولا خصهم يديروا ليبره ضروري خاصك دير ليبره عرفتي علاش حيت انت الله يحفظ لا قدر الله الا جات كورونا تجيك قاصحه الحاج علاش تجيك قاصحه حيت اصلا عندك الامراض هذوك الامراض كيزيدوا يصعبوا المرض ملي كيجيك الله يحميو كورونا عاد لا ما تبعدني يحميوش لا ما يحميوش بالعكس الحاج ما دير التلقيح ديالك باش تكون محمي ان شاء الله ان شاء الله صافي واخا وهذا الشيء اللي قلت لي كله ما يمنعش انك دير التلقيح صافي ندير دير التلقيح ديالك شكرا مرحبا بسم الله الحاج الدنيا هاني اللي راني موالف به ياك بعدا الله يرحم الوالد حتى الضرب ديالك مزيان ياك بعدا الحمد لله الحمد لله الله يجيب شي شفاء من عندك هيا الحاج الورقه ديال الرونديفو ديالك ان شاء الله في 24 شهر 3 ان شاء الله عندك باش الرونديفو باش دير الجرعه الثانيه ان شاء الله الله يحيينا صافي الحاج الله يحيينا الله يجيب الشفاء الحمد لله والمغرب الحمد لله راه هاد التلقيح راه في الدول الاوائل الحمد لله رانا ما عندنا ما نقول عندنا اللي نقولوه هذا هو تعمل لك شي حاجه راها مزيانه وحوايج اخرى كنتي خايف من كورونا هذا المرض شي شويه من قبل؟ معلوم تخاف لان عالم هذا راك شوف كي صرا له حصار خلق علينا والناس اسيدي راها وصلت واحد الدرجه اللي لا يحمد عقلها الحمد لله الحمد لله حنا نطلبوا الشفاء للجميع تزير ولا تزيرش ولا ديري لا لا الحاج لا سالينا صحيتي صافي الحاج سالينا الحاج انت كنت مشجع زعما صافي بالشفاء ان شاء الله ان شاء الله بالشفاء ان شاء الله امين ان شاء الله الله يسلم لك السنه امين ها واش شريت الرونديفو ديالك ان شاء الله 24 شهر 3 عندك الجرعه الثانيه 24 شهر 3 شهر 3 ان شاء الله الله يحييك الحمد لله جات سنين يسرى وما جاتش عسره الحمد لله Pour les habitants les plus éloignés, la caravane mobile se déplace jusqu'à leur lieu de résidence. حاجه لاباس عليك مزيانه الصحه ديالك الحمد لله الحمد لله ما كداوي حتى شي امراض لا لا تصميم يطلع عليها خضره وصافي كتاخدي عليها الدواء ندير عليها الريجيم غير الريجيم ما عندك لا سكر لا حساسيه عندك شي حساسيه من شي مرض من شي ماكله ولا من شي ولا من شي دواء كتاخديه كتنوض عليك شي حكه ولا شي حاجه لا مستعده ان شاء الله اليوم ديري معنا التلقيح ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. Aujourd'hui, une dizaine de femmes et d'hommes ont bénéficié de la première dose du vaccin contre le Covid-19. Même les plus éloignés ne sont pas oubliés. واخا يهضروا ما غاديش حنا ندوها بهم ولديك الناس كانوا خايفين ما دايرين ساكننا في الله في سيدي ربي دايرين ساكننا ما كنا خايفين ولدي ما والو ما خاصنا حتى شي حاجه ما خاصنا الحمد لله ولدي. اذا هذه المنطقه كما شفتوا فهي نعرفوها بالتواجد ديال البدو الرحل هنايا في الاقليم. هاد البدو الرحل الخصائص ديالهم انهم المنطقه ديالهم هي صعبه الولوج وحتى المناخ ديالها فهو صعب، فهما مواطنين كيتعذر عليهم انهم يوصلوا عندنا لذاك لي بوين دو راسومبلومون اللي كنا فيهم. اذا حنا كنجيو عندهم نديروا لو بورت ا بورت باش نعطيوهم الجرعات ديالهم ديال التلقيح. À aujourd'hui, 484 personnes ont été vaccinées au niveau de la commune rurale de Mreja. Parmi elles, 153 septuagénaires. Au Douarkiz, les unités médicales mobiles ont rassemblé 7 familles de nomades et procédé à la vaccination de 45 personnes. Depuis le lancement de la campagne de vaccination, les équipes itinérantes de médecins et d'infirmiers effectuent 2 sorties par semaine dans les plaines désertiques de la région. Objectif affiché, procurer rapidement une immunité anti-Covid aux seniors et aux personnes atteintes de maladies chroniques. Voilà, c'est la fin de cette émission. J'espère que vous passez une belle soirée avec nous.
Vous pouvez revoir ce numéro sur notre adresse www.2m.ma et sur le site Maïe2M. Si vous avez des idées, des suggestions, n'hésitez pas à les partager sur nos pages Grand Angle, sur les réseaux sociaux. Merci et excellente fin de soirée sur 2M.